القريعة تنادي. دابا غادي ناخذوا سا طاكسي مباشرة وغادي نمشيو للقريعة. الو وصلنا ستاد السوق ديال القريعة. بوم. ثمن اخويا من 8000 هنايا. من 80 درهم الدراري حتى ل 100 درهم. اخويا 170 درهم. 170 درهم البياسة الدراري. وبالنسبة للسيباراسيون خويا زكريا؟ سيباراسيون كما كتعرفوا الدراري راه غنات شويه. ثمن 500 درهم مدريسين الدراري. تبارك الله واعرين. الخاني لتحت هادو شحال؟ جملة 70 درهم الدراري، كرتونة فيها 10. ديطاي 80 درهم. ما كتستقسيني اخا مهدي. اخويا انت قلت لي غناخذ لك قبض، شري لي قبض. ودابا ما لقيناش القبض مهدي بغا الصحة القبض. الدرياش ما ديوش على هادو، شوفوا ما ديوش عليه. مساكن. صافي عشيري خدنا لك الكاج، اجي مصدع لنا راسنا. دراري تيفرق فيهم فابور، ما خلاش فلوس. الحمد لله، ها فلوس اليوتيوب. عرفتي كل ما اسامه ما كنتيش الصاد غادي تفرج اليوم في هذا الفلوق كنضحك واتفقت بصراحه شنو الفيلم دابا صونا لي التليفون طفيتو مع 9:30 ورجعت الناس اش اسامه صونا بقات لي الوالده قالت لي راه اسامه كيصوني لك راه شي فقت بصراحه غسمحوا لينا اول فيديو ما غاديش نبداه واش الدراري ترى الجاي باش غنقولها ما عندكش باش يقولها في بلاصتي اسامه لازم نسالي هذا الجو. واش الدريات معكم ياسر كيف ديما فلوق جديد الصاد. الو اليوم صاد الفيديو ان شاء الله عامر بزاف اللعيبات غادي نمشيو نربطوا هنا في قريعه وقلت علاش لا صاد ما نديرش لكم فلوق نوريكم اثمنه ديال جميع اللعيبات اللي غادي نلقاو في القريعه تمشيو تضربوا معنا دويره سيرتو الناس اللي خارجين كازا صراحه كيسولوني بزاف على هاد النوع هادو ديال الفيديوهات دونك علاش لا صاد ما نديروش فلوق. دابا غادي نمشيو للصاد نلبسو حوايجنا مباشرة. هذا هو البلان الدراري نتوكلوا على الله كيف قلت لكم نلبسو حوايجنا. القريعة تنادي. سي بون عشيري لقيتينا يلاه فطرنا شي منات يا سلام. دابا غادي ناخذوا سا طاكسي مباشرة وغادي نمشيو للقريعة ونوريوكم داكشي كيدير. مرحبا بك. سي بون الدراري احنا وصلنا للقريعه دايرين مع العشرين في الباب ديال سوق العيون نتلاقاو معاهم ومرحبا صاحبي يلاه نمشي. داير القريعه كي دايره الصاد داير مع واحد الصاد غادي نتلاقى معاه غيجيب لي واحد الشويشيات فين كندير الفريخات صغار غادي يعجبوك وهذه استطيع الفرصه انني نوريهم لك. شي بخير هانيه صافا شي بخير الدراري العشير اللي قلت لكم نتلاقاو فيه مرحبا بك الصاد. صافا خويا شي بخير هاني صافا اش اخبارك هو نوريكم الصاد البلانات اللي قلت لكم. هادو الصاد هما اللي قلت لك كندير فيهم الفريخات ملي كيكونوا صغار. اش غادي تستافد ملي غدير الفريخات هنايا؟ بزاف الناس كيعتمدوا غير على الكرتونه ماشي الصاد خاص تخليهم غير في الكرتونه تخرجهم هنا كيولفوا الناس كيوليو يشوفوا الضوء يسمعوا الاصوات هادشي كامل كيعاونك في الكريزات. الو وصلنا ستاد السوق ديال القريعه. بوم احسن مولا ابوك ابو القريعه. خويا رجوله بارك الله عليكم الدراري. تسير خويا العشير جاتنا تحياتي من الوفا الله يحفظك. الو الدراري غادي نتوكلوا على الله وغادي نبداو الصاد نوريكم الاثمنه ديال الطيور نوريكم الامور اللي كاينه. الو الدراري غادي نبداو الفلوق اليوم بشويه ديال الكالوبسين شكوره سينامون بيغليت جون شنتاوي هنايا فاس بلون. الثمن اخويا من 8000 400 درهم البياسه الدراري الله يدير الخير. الثمن ديال هادو 200 درهم زوج هادو كوبل 200 درهم الدراري هادو كوبل. وهاد الذكر هذا بشحال 40 درهم الدراري. دونك اللهم بارك انتوما الوليد غزال تبارك الله الله يعطي الصحه تبارك الله عليك
تبارك الله على شيري تحياتي الله دراري متشبعين زوينين هادو خويا الله يعافيك خويا مرحبا بك دراري هاد الساط هذا راه ديما كنشوفو الساط كنقول الامنيه ديالي نتلاقى معاه تلاقيت معاه الله يعافيك خويا عزيز الله يخلينا لك مرحبا الله يحفظك مرحبا هاد الصديق هذا تبارك الله الدراري راه فريمون يلي باسيوني عنده فريخات زوينين هما اللي وريتكم دابا الاسمنه ديالهم دونك مرحبا بكم عنده الثمن اخويا هنا من 6000 من 6000 تقريبا من 150 درهم حتى ل 200 الدراري هنايا طويرات اللهم بارك الثمن اخويا من 6000 هنايا من 80 درهم الدراري حتى ل 100 درهم تبارك الله انتم طويراتهم بون سونتي كيبانوا زوينين الله يسخر خويا العزيز تحياتي الو الدراري اول كناغي دو غاس غادي نصور هنا في القريه الله يبارك الثمن اخويا جوج دونك هذا مال وفيميل 700 درهم الكوب فريمون ثمن زوين الدراري الوغ الدراري هانتوما هادو بياسات ديال الصديق من لي فانز الدراري لا فامي تبارك الله على خويا بياسات غزالين الله يدير الخير الوغ الدراري الفريخات هادو ديال الصديق ثمن اخويا هادو 500 درهم هانتوما الدراري 500 درهم زوينه الله يبارك هادو 150 دونك 150 الدراري تبارك الله حصه ديال التشميس الله يبارك هادو جاسبير خليتهم ليا هادو ديالي انا جاسبير الله يبارك اللهم بارك تبارك الله غزالين الله يسخر فيهم تبارك الله على العزيز تبارك الله على ولاد بورغون تحياتي الله يعافيك العزيز مرحبا من 6000 تقريبا شهر واحد جوج ثلاثة أربعة دونك هادو الدراري ولاد العام شهر واحد جوج ثلاثة الثمن تقريبا أنا خويا 170 درهم 170 درهم البياسة الدراري 160 الثمن اخويا من 6000 من 70 الله يبارك الثمن فريمون مناسب الصاد اللي ما بغاش يربي الفريخات من 70 120 الله يدير الخير تبارك الله ثمن 800 البياسة 300 البياسة الدراري دراري تلاقينا مع الوليدات الزوينين تبارك الله هذو كيتفرجوا فينا تبارك الله على سميتك تبارك الله على خويا ريان الصديق عبد العزيز اجي حدايا وسميتك انت؟ نعم جلال دونك نهار الجمعة شوفوا هذا الفيديو وشوفوا روحكم سي بون مرحبا بك كيف العادة عند خويا عبد الغني الله يدير الخير كالو بسيط اشمينا خويا عبد الغني من 6000 هنايا 500 درهم البياسة شحال؟ ثمن 500 درهم مدريسين الدراري الله يدير الخير لوشينو اكيوبي الو هنايا خويا عبد الغني 160 درهم الموانو كوبل 160 درهم الدراري موانو الو هنايا خويا عبد الغني 60 درهم بياسة نورمال هادو الدراري هنايا من 200 حتى ل 500 الدراري هنايا بان لي شويه الهوغو ياك كاين الهوغو الريمبو الله يدير الخير سبانكل الدراري تبارك الله بياسة زوينه تبارك الله واعرين عبد الغني لتحت هادو شحال 1000 درهم ماشي بيرسونات ارلوكا هادو ارلوكا اوكي دونك ذكر ارلوكا ونشوا بيرسوناتا نورمال بياسات ديال العاشير الله يدير الخير مرحبا بعشيري تحياتي ثمن اخويا 80 درهم البياسه 80 درهم البياسه الله يدير الخير تبارك الله بياسات نقيين الدراري الله يسخر خويا مرحبا بك
الو الدراري صحاب المقنين، احنا جبنا لكم هاد الفريخات. الثمن اخويا 700 درهم. عرفنا على الفريخ. الصدر عنده 3 سنين الدراري. دونك الكلام اللهم بارك. الله يبارك. الله يبارك. 700 درهم الدراري. رانا البياسات الاخرين. اول جدار باخذته هو عنده عامين. هذا الدراري شحال عنده؟ عامين. 600 الدراري. الله يبارك. تبارك الله صراحه فريقات زوينين. الو الدراري لقيتونا يلاه سالينا الدويره داخل في السويقه. شفتوا الفريخات. دابا غادي ندخلوا سوق العيون، نحاولوا نضربوا واحد الدويره صغيره على شلا، نديروا لكم من بوتيت سينيماتيك اللوز. الدراري عائلة ياسر بلوغ زوينين. خويا العزيز عنده شين في يوتيوب، غنخليها لكم ان شاء الله في الديسكريبسيون. دخلوا عنده. مرحبا بالصاد ديالنا الرجوله خويا. الله يرضيك. تحياتي. الله يرضيك خويا. الله يرد بها الدراري. الله يرد بها الدراري. اجي صاد غنديروا لكم شي القيطه هنايا عند اشرف. شوفوا الاثمنه. تزومي عليا. شوفوا الاثمنه ديال لي كاش، شوفوا الامور. الو الدراري جينا اليوم عند خويا زكريا، غادي نحاولوا نصوروا لكم شويه لي كاش، تشوفوا الاثمنه وتشوفوا الامور كامله الدراري. نبداو بهادو ديال جوج كالات اخويا زكريا. ثمن جمله والديطاي 45 درهم الدراري. جمله كرتونه فيها 10. ديطاي 50 درهم. هادو ديال ثلاثه جمله 70 درهم الدراري. كرتونه فيها 10. ديطاي 80 درهم. تقريبا جوج كالات نفس الثمن بحال هادو. الصغار 35. هادو صغار. وي هادو صغار منهم الدراري. 35 درهم جمله ولا جمله؟ دونك 35 درهم جمله. ديطاي 40 درهم. بالنسبه لهادو اخويا زكريا 270 درهم الجمله الدراري. كرتونه فيها 4 والديطاي اللي بغا واحد مثلا. اللي جابنا عندي 280. مرحبا بالدراري. دونك هادو بالنسبه للسنيطقات. الو باش كاين ديال 10 كاين 16 كاين ديال 10 الدراري، ديال 15 و27. وبالنسبه لي سيباراسيون خويا زكريا سيباراسيون كما تعرفوا الدراري راه غلات شويه. وي كاين شويه ثمن في السيباراسيون. 180 درهم. 180 ديطاي ولا ديطاي؟ جمله حاليا ديال 170 درهم جمله. 180 ديطاي الدراري. دونك هادو تقريبا بروكسيميتا الدراري. هما الاثمنه ديال لي كاش. هذا 85 درهم جمله الدراري. ديطاي 95. ديطاي 95. دونك هانتوما البلانات الدراري كاملين. هذا خويا 240 جمله الدراري. ايوب حسمان. هكا بلاتي غنشريو بيبليسيتي شي حاجه غاليه. صاد لي تيشيرت قراب يخرجوا ان شاء الله للسوق. اللي عنده سريه اللي جبدو. ما كنستقسيني يا خمال. اخويا انت قلتي غناخذ لك قبض. شري لي قبض. ودابا ما لقيناش القبز. دابا ما يبغى الصحه القبز. ولا شري لي قبض. راه غنقولها ليهم غينتمو كالسكع. وداك الشيء اللي بغينا الدراري. هاد المنبر ابونيو عند المهدي. دابا شوف غنوليو نديرو بروموسيون. اي واحد حل شرا فرخ ولا شرا شي ان سيبارابل نعطيوه شي بروموسيون. دونك مرحبا بالدراري. دونك كيف قلت لكم الدراري بيانتو ديسپونيبل غادي يكونوا في السوق لي بول. دونك لا والله غندير لهم شي حاجه سبيسيال الدراري ان شاء الله. لا شالك النص. لا وتقول الساطر عندي يديروا لي المشاكل الدراري هذا. الله شافينا.
الدرياش ما تديوش على هادو، شوفوا ما تديوش عليهم. مساكن. صافي عشيري خدنا لك الكاج ماشي مصدع لنا راسنا. كيفرق فيهم فابور دخلت فلوس الحمد لله. فلوس اليوتيوب هذا ماشي زعما شي حاجه، ماشي حاجه كثير. لا ما نكذبوش الدراري، ما نكذبوش. تكون واحد 3000 درهم 4000 درهم بارك، ما نكثروش. الله يعافيك خويا. دونك الله يدير الخير الدراري، هذا من فضل ربي. دونك خذ السرابه، خذ من عند. لا بلاتي ندور، ما خصنيش ندير اشهار فاضي. دونك هذا هو البلان الدراري، سالينا الفلوق ديال اليوم. دونك نتمنى صافي يكون عجبك الفلوق. مهدي شو هي خويا؟ دونك هذا هو البلان الدراري، غيدخلوا فينا مساق الوالدين. هذا هو البلان، نتمنى ان صاد الفلوق يعجبك. احسن تحيه، احسن عائله، عائله ياسر فلوقز. بيس.